عليكم. بات كي دايرين؟ لاباس؟ مزيانين؟ بخير؟ المهم، في هذا الفيديو، هذا الفيديو ديال العبايات، العبايات ديال رمضان، هذا وقتهم ان شاء الله يا ربي. شنو حضرت لكم شي موديلات غزالين واللي كيكونوا مطلوبين نيت، غادي نوريهم لكم، وشي حاجات انا جايباهم طبعا على ذوقي. خليكم معايا لانه فيديو مزيون بزاف، ضروري ما غادي تلقاي ال pièce اللي انت كتقلبي عليها. لان العبايات اللي هما كحل ودخلهم شوية الالوان، والكحل في الكحل، زائد عبايات اللي فيهم الالوان، وزائد العبايات هكا اللي كيكونوا شوية ديال المناسبات او قيمين، حتى هما راهم عندي، غادي نوريهم لكم. غادي نوريكم هادشي ده كامل ان شاء الله. بغيتكم غير تبارطاجيو الفيديو مع احبابكم وصحابكم، مع صحاباتكم، وان شاء الله ما يكون غير الخير. يلا نبداو. شنو صراحة اول مرة نجيبو، هذا جديد وجبتو على الذوق ديالي. شوفوا البنات، هذا كيجي فحال كسيوه، كيجي فحال كسيوه هكا، ما هي عباية ما هي كسوه، يعني تلبسيها في الخروج، تلبسيها في اي وقت. واكثر حاجة عجبني فيها هما هادو، شوفوا عندها الطريزات ديالها فحال الغرزه، مطرزه فحال الغرزه، ومدخلين فيها اللوينات اللي هما مزيونين وجاو مواتيين. شنو اخر؟ وفيها الصديفات طبعا هكا، وفيها هاد الحزام هذا، هاد الحزام من برا، بغيتي تخليه بغيتي تحيديه كيف ما بغيتي، وهي دايرة هكا من اللور. غادي نتفقوا غير على واحد الحاجة باش ما نعاودش كل عباية ونقول لكم شنو فيها شنو فيها. المهم، بالنسبة للثوب البنات، الثوب كيكون يا الكريب يا الحرير، واحد من الجوج، وبجوج بيهم صبن وعاود. وعلى الضمانة ديالي، العبايات ما كتخشاوش غير في الماكينة الصابون، باش نكونوا متفقين. هي غتخرج مزيانه ولكن ما غطولش معاك، كيف ما غادي ترقديها في واحد البانيو غير بشي شامبان ولا اي حاجة عندك وتشليها، ديريها في العليقه، تعلقيها، كتخرج اصلا مطلوقه، ما كتحتاج لا planche شي حاجه، كتبقى عندك ها هي تما. ومن الاحسن تنشف في الظل، ما ديروهاش في الشمس. صافي، هذه حاجة حنا تفاهمنا عليها يعني. وثاني حاجة بالنسبة للقياس، لانه البنات اللي برا المدينة مثلا ديالي في المغرب، برا العرايش، كاينه اللي كيديو طبعا من المدن، فشنو كنقولوا؟ ما كنقولوش ال large او L XL M، لا، غادي تشدوا ليها البنات اي جلابه عندكم، قفطان، قميص، اي حاجة كتجي قدكم، كتجي مزيانه، وغادي نعبروها من هنايا حتى لهنايا بالمترو. صافي، غادي يخرج لك 55، 60، 65، 63. المهم اللي خرج لك غادي تقولي لي نورا راه النص محيط الصدر قده وقده، كنصيفط لك العباية بنفس هذاك القياس. صافي، ما كنعتمدوش على هاد الحروف اللي هنايا، لانه كل مصنع وكيفاش. المهم هذه صافي سالينا منها، ياكم؟ ندوزو للموديل الثاني، خليكم معايا. الموديل الثاني اللي هو على هذا الشكل هذا، المهم جاي كيبري معنا، داير الضوء. شوفوا غزال واعر، هذا الكحل في الكحل، وانا عارفكم كيعجبكم الكحل في الكحل. ها هو البنات، شوفوا الثوب هذا، ثوبو نوريكم، هذا ثوبو مضلع فيه فحال الشريطات، كنتمنى يكون باين. ها هو باين، شفتوه فحال الشريطات هكا، وهذه هي الخدمة اللي فيه. ها هما كنظن هكا راه باين ياكم. كتجيب السري والعبايات اللي فيهم و les châles، هادو كاملين البنات فيهم les châles. المهم العباية اللي ما فيهاش الشال رانا غادي ناكد عليكم واش فيها ولا لا. صافي، هذا كيجيب السيرة البنات، هو تحت تحتي، الشال ديالو ها هو لداخل كيف ما كتشوفوا هكا. اوكي، بالنسبة لهادو اللي فيهم السري، باش اللي بغات تنقص منه السري ديال تحتي نوريكم. انا كيعجبوني هاد التفاصيل، خصني ضروري نقول لكم وتكونوا نتوما على بال. بالنسبة لتحتي، ها هو السري ديالو كيتفتح، هذا لتحتي البنات، كنتمنى يكون واضح. هذا لتحتي ها صافي، كتفتحوا السري وديك الساعة الخياط كيتني لكم على الطاولة ديالكم. والعبايات راه كيجيو طوالين البنات، باش كل وحده كطول كتقصر على حسب الطولة ديالها، واللي فيها متر وسبعين هكاك راه تجي العباية هي هذه. ها نتوما، لا هذا شي حاجة مزيونه ومطلوبه ودائما دائما عندي في شي شحنه ضروري ما كيكون. شوفوا البنات، هذا مطرز، هذا مطرز في وسط الثوب، ماشي سينتا، ماشي شي حاجة مركبه، ماشي ملصق، ماشي مطبع اولا مطابعينو، لا، هذا الطرز البنات ها هو، كنتمنى يكون باين. وفيه الطريزه في اليديده وهنايا وهنايا لتحتي هكا، واليديده الاخرى حتى هي اللور simple، لانه زادو شي زواقه يولي داكشي مشارجي بزاف، فهكا simple مزيون. هادشي كله البنات كيتلبس كي عاد كيبان عاد كيعطي. وفيها الحزام. صافي. هذا الحزام هذا كيتحيد كيتركب على حسب انت شنو بغيتي، صافي. هذه راه لا طرطقات لا والو، كتخشى من هنايا. المهم هذا كنت لابسه في واحد الفيديو وكان عجبكم بزاف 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 بزاف، وما شاء الله تسالى ورجعت لكم لانه كيجي عرفتو انيق جدا. المهم التوابات البنات راه بلا ما كنهضروا عليهم، باش عليها ما كنرجعش هادشي اللور، كنخليكم تشوفوا الخدمه. هذا حتى هو راه طرز وفيه هاد العقيقات هادو، صافي. هاد العقيقات هادو بالضمانه ديالي انا ما كيطيروا ما حتى شي حاجه. قلت لكم ما تخشيوش العباية غير في الماكينه، رقدوها صافي كيف ما قلت لكم باش ما نعاودوش الكلام. وهنايا هذا هكا كيجي كتشبري هنايا، ديري له شي هذا فيو انشوطه باللغة العربيه، يعني تربطوه هيدا كديروا له. المهم صافي نتوما عرفتوني شنو نطولش عليكم. هذه البنات بالطرطاقه، هذه بالطرطاقه تلبسيها مسدوده، تلبسيها محلوله، اللي عجبك. الشال ديالها فيه في الجنب هذا ال motif هذا، واللي شال البنات راه qualité، يعني ماشي لان كيكونوا، باش نكون واضحة معكم، كيكونوا شي عبايات les châles ديالهم متوسطين، صافي. كاين العبايات اللي كيكون les châles ديالهم حتى هما مخدومين مزيان، تكونوا واضحين، ولكن راه غير من الثمن كتكونوا عارفين. من الظهر ديالها خصني ضروري، هذه كتجي من هنايا من الفوق واعرة واعرة واعره، هذه واعرة وفيها الحبل من هنا، صافي. يلا اللي هذا حتى هو هذا عندي مطلوب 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 بزاف. المهم انا كنوريكم وكنقول لكم واش مطلوب ولا لا، ولا اول مرة نجيبو، باش المهم كتكونوا معايا في الخط، صافي. هذا هو حتى هو الثوب البنات، هذا بالسري كتحل وتسد، عندها السري كيطلع حتى من لتحتي، صافي. وهنايا هذا الخدمة اللي فيها هادو الطريزات البنات، غنقرب لكم على هاد الشكل هذا. الظهر ديالها simple ما فيه حتى شي حاجه، كيجي غير اليديدات وهادي صافي. وهذه هو ده لتحتي. دوزو الموديل اخر، هذا اول مرة نجيبو وشفتو عجبني الصراحه، قلت غادي ناخذو. شوفوا البنات هذا شي حاجة رائعه. شوفوا هنايا اليديدات ديالو على هذا الشكل هذا، شفتو طايح كيجي من اللور ما فيه حتى شي حاجه. والشال ديالو حتى هو فيه نفس الخدمه، ها هي. ودابا غادي ندوزو لهذا الموديل هذا اللي هو شنو نقدروا نقولوا الاكثر مبيعا. هذا ما شاء الله ما شاء الله، هذا ما كيجلسش. علاش؟ لانه هذا ديال دايما، هذا لبس وزيد لبس وزيد، يعني يومي، صافي. شوفوا البنات فيه اللون الاسود اللي هو الكحل في الكحل، وكاين اللون ديالو اللي هو هاد الكحل في نحاسي كنظن هذا كنقولوا له. انا غادي نقرب لكم، شفتوا هذا هو الخدمة اللي فيه. ومن هنايا طبعا راه بالشال، هو الشال ديالو، ومن اللور ما فيها حتى حاجه. شفتوا عباية اللي هي simple وزائد فيها لاستيك، راه عارفه واش كيعجبكم. فيها لاستيك، ها لاستيك ها هو، صافي. يلا كاينه هذه وكاينه الكحل. ومن كيف ما قلت لكم راه كنوريكم غير حاجة pièce pièce، ولكن ان شاء الله كلشي ياخذ باذن الله تعالى. فيها شكل اخر نفس الزواقه تقريبا هنا ياكو، غير اليد ديالها دايرة على هذا الشكل هذا، ديالها مفتوحه. بلاتي نوريها لكم بوحدها. شوفوا البنات ها هو على هذا الشكل. شوفوا هو في العادة البنات راه هذا ما كيبريش، يعني اذا الشمس ولا شي حاجة راه ما كيبريش. دابا انا مخدمه الضوء فكيضرب فيه الضوء كيبان كيبري، صافي. المهم انا كنعطيكم شوية ديال التفاصيل باش تكونوا عارفين، فهمتوا. ندوز لكم عاوتاني لواحد الموديل حتى هو كيكون مطلوب بزاف، لانه الخدمة ديالو جاية حتى هي بحال الغرزه. غنوريكم بعدا الخدمة هي الاولى اللي كيعجبو هاد الخدمة هذه اللي هي كنقولوا حنايا سيناويه، هنا كيقولوا خدمة سيناويه او الطرزه اللي هي سيناويه، ولكن هي كتمشي حتى مع ديال فلسطين والاردن. المهم هذوك الجوايه هذوك حتى هما كيخدموا بحال هاد الخدمة هذه. شفتوها كتجي الخدمة ديالها من الفوقي من الظهر ومن القدام. هذه عاود ملي كتلبس كتجي شي حاجة رائعة، واليدين ديالها كيجيو بحال واخدين نفس الوسع. شفتوا بحال واخده نفس الوسع، وكتجي حتى هي بالحزام هكا، حتى هي مطلوبه كيديو منها البنات. ها انتم الثوب ديالها. صافي باينه. دابا هادي غادي ندخلوا دابا البنات شوية اللي هما نوريكم الالوان، ياك؟ نوريكم الالوان هما الاولين اللي ما عادش بزاف، وعاد نرجعوا نوريكم ديال المناسبات. يلا عطيوني دقيقه. هادو البنات، هادو واعرين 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 واعرين. غنوريكم وحده وحده، صافي. نوريكم هادي ونوريكم اللون ديالها الاخر. هادي شوفوا لي البنات، كتجي هنايا فيها الجويهرات، هنايا فيها فحال الطريزه ومنبته بالجوهر. اليدين ديالها واخا واسعين، نعطيكم واحد التفصيله فيها، اليدين ديالها واخا واسعين فيهم هاد جوج طرطاقات، هادو كيطقطقوا هكا، كيطرطقوا هكا، يدك كتبقى هنا باش كيبقى هكا، ما كتنزلكش كثر، فهمتوني؟ هذوك الطرطاقات كيشبروا اليد ما تهودش مرة مزيونه والله تا واعره. غنوريكم اللون الاخر ديالها بلاتي، وفيها هاد الرمادي. هي كان فيها الوان اخرى، ولكن انا ملي كنمشي كنشوف اللون هكا حدا عيني كنعرف شنو اللون اللي ناخذ، فهمتوا؟ اللي هو مزيون جا عاطي فيها واللي لا. بحال مثلا هذه فيها الباج ومخدوم بهذا هو وجا بحال اللي ما باينش، فهمتوني؟ فكناخذ الالوان اللي هما كيجيو عاطيين ومزيونين، واخا هما عندهم الوان اخرين. هذه اللون الثاني ديالها، هذا رمادي، رمادي على موف فاتح، ماما جاي هكا، ما هو هكا ما هو هكا. المهم انيقين البنات باش ما نبقاش نشكركم بزاف. هذه خلاص راه هي اللي انا لابساها، غادي نوريها لكم. شوفوا مزيونه، فيها الطريزات، هذا الطرزه ديال الثوب ديالها هكا جا مكرش او فيه بحال هاد الخطوطه هادو، جات مزيونه. وهنايا هذه حتى هي فيها، ومن اليديدات هنايا ها هي البنات، شفتوا يدا من هنايا، وهاد الطريزه هنايا، الطريزه هنايا جاية في الكتف، والشال حتى هو فيه الطرزه. ها شوفوا البنات، هاد الشال هذا حتى هو الطريزه، الثوب ديالو طايح مزيون. صافي تفاهمنا البنات. بالنسبة للعبارات غادي تعطوني من هنايا لهنايا باش توصلكم على القياس ديالكم. ودابا اجي نوريكم البنات العبايات هكا اللي كيجيو شوية ديال الحضور، مناسبات، talon، المهم كيكونوا شوية قيمين وشوية ديال المناسبات، صافي ماشي ديال دائما. اجي معايا. المهم غادي نبداو بهاد الموديل هذا كيجي فحال الفراشة، هذا جوج طبقات البنات، غنوريكم. هذا الطرطاقات، هذا كله مطرز، هذا الثوب هذا اللي الفوق كله مطرز كما كتشوفوا هكا، شو كله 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 مخدوم مطرز. ها هو كيجي لتحت ديالو التلبيسه اولا اللي هي هذه هي، هذا راه كيتجبد البنات. كاينه شي موديلات كيكون هذا ديالهم كيتجبد اللي تحت منهم كيتجبد، وكاينه شي موديلات اللي كيكون الثوب ديال تحتي حتى هو فحال العباية، صافي. هذا القياس ديالو standard، يعني بلا قياسات، اذا 100 كيلو، 80 كيلو، 90 كيلو، كاع المقاسات يلبسهم. كتجي شي حاجة انيقه هذه على هذا الشكل هذا، بغيتو تلبسوها مفتوحة تلبسوها مسدوده، وزائد الشال ديالها ضروري ضروري من الشال، حتى هو مخدوم مزيون، لان قلت لكم هادو كيكونوا شوية زايدين، فضروري ما كيكونوا متقونين بزاف بزاف. هذه انا غير غادي نوريها لكم لاني تباعوا لي كاملين. هذه غير حطيتها في story، ما شاء الله دخلت عليهم واحد السيدة قالت لي هادو كانوا راه بغيتو جمعيهم لي كاملين. ربي يسخر لنا ويسخر لكم ويقوي رزقكم ان شاء الله كاملين بيكم، الله يخطيكم. شكرا بزاف بهذه المناسبه، بغيت نشكركم بزاف بزاف بزاف، كتثقوا فيا الله يخطيكم. الناس حتى ديال برا كيقولوا لي غادي شي واحد غيستلمها في المغرب، صيفطيها لي مثلا لماما، صيفطيها لي لختي، كيبغيو هكا يهاديو حبابهم. شكرا لكم بزاف بزاف، والله ثقتكم على راسي وعيني من الفوق، ان شاء الله نكونوا قدا دائما ان شاء الله يا ربي. بالنسبة les châles وصلوكم وعجبوكم، شكرا بزاف عطوا الرسائل اللي كتصيفطوا لي والفيديوهات اللي كتلبسوا شوف انا الشال ديالك. شكرا لكم كلكم والله. شوفوا دابا هادي وهادي. هادو انا خديتها ما مطلوبه ما حتى شي حاجه، خديتها حيت عجبتني. هادي شي حاجة رائعه. انا حيدت لها غير هذا، ولكم الاختيار، كاين اللي كيبغي يديرو، كاين اللي لا. انا فضلت صراحة باش نعطيكم رايي انا وذوقي عاود، وكل واحد كيف ما بغى. انا هادي ما نديرهالاش، يعني نخليها غير هكا. OK، عندها الحزام ديالها على هذا الشكل. انا نوريها لكم من بعيد. ما كنتش غنعرضها لكم لان مبيوعه وما لقيتش منها، يعني هادو اللي كانوا. انا كون لقيت الالوان ديالها كثار ولقيت قطع كثر كنت غادي نجيب، ولكن لقيت غير واحد ثلاثة هما اللي كانوا بقاو. قلت لها جمعي لاختي هادي غادي نديها ال clients ديالي، نديها لحباباتي. شوفوا تحتاني كيجي هكا نصكم، ماشي نصكم، هذا راه كاع ما كاينكم على هذا الشكل هذا ابيض. OK، الشال ديالو هو هذا، ها هو الشال ديالها، ها انتم ها هي. المهم هذه ندوزوها دغيا حيت ماشي ديالنا، صافي مشات. كون كانت غير منا غادي نعرضها لكم مزيان بزاف، ولكن انا بغيت نوريكم الخدمة كيفاش كاينه، يعني ال pièces كيفاش هما، باش دائما كنقول لل clientes ديالي سواء التاجيرات سواء البنات اللي كياخذوا غير بال pièce، انا عينكم هنا، يعني داكشي اللي كتشوفوا خص ضروري، اللي كتشوفوا فيديوهات وكتشوفوا الصور خص ضروري هو اللي نلقاه بنفس الجوده، بنفس ال qualité، بنفس كلشي. فالهلا يحشمنا يا رب. دابا غادي ندوزو لواحد الفراشة، واحد الزينه، واحد الروعه. شوف هذه كتجي classe، هذه واعره. نقول لكم شحال كيفاش تقدر تلبسها. مثلا اذا شي وحده طويلة اولا نقصت منا هذه وما كتبغيش تلبس ال talon، مثلا ما كتبغيش تلبس ال talon، غتاخذ شي شربيل في هذا اللوين هذا، ها هو ياكو، اولا في النحاسي هذا اللي فيها، وتلبسها معاه. غتجي شوفوا الواحد غادي يدخل مختلف، ما هو بلدي ما هو رومي، شريبي مع هاد الفراشة هذه واعره. هذا تقدروا تلبسوه حتى هذا بوحديتو، تلبس بحال قميص، بحال شي حاجه، بحال شوفوا ها نتوما ها الخدمة ديالها، شفتوا بحال قميص، بحال هذه خفيف. بغيتي تحطي له هذا، انا هذه روعه روعه، عجبتني بزاف بزاف. كيف ما كتشوفوا هكا الثوب ديالها هذا كنقولوا حنا عليه موسلين، هذا هو موسلين البنات طايح. هذه ما كتحتاج لا planche لا حتى شي حاجه، غير علقيها تبقى لك دائما معلقه. المهم انا تشهيتها بشي شربيل، ما تشهيتهاش بال talon، ما تشهيتها حتى حاجه، مشهيها بشريبيل واعر واعر واعر، تجي واعره. نوريكم واحد اخر. بقاو لنا البنات، ما نشدكمش بزاف، باقي لي جوج ديال الموديلات. وهذه اللي في يدي واحد ال cape عاود، اقل ما يقال عليه راقي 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 بزاف. المهم خلينا دابا في هذه باش ما نطولش عليكم. هذه البنات هذه في اللبسه عاد كتبان، هذه اللي نقول لكم في اللبسه عاد كتبان، وانا راه حطاها بالفيديو ديالها ديال شي وحده لابساها. شوفوها في القناه، غادي نحطها لكم ان شاء الله اولا في الانستغرام، المهم على حسب فين كتشوفوا هذا الفيديو هذا. هذه البنات كتجي شي حاجة واعره، عرفتي ما بيناش، نطلع لكم فوق الكرسي. ها انتم شوفوا هنايا نوريكم الثوب. هذا الثوب هذا داك اللي مضلع، شفتوه ها هو باين ياكو. وهذا اللي هنايا موسلين بيج وكحل، وتا هادو تا هادي البيج والكحل. من اللور فيها الحزام وكتجي شي حاجة راقية. تنشوفوا الشال ديالها فيه هذا ال rappel ديال هذا ها هو. وندوزو دابا لهاد الغزال، هاد الغزال هذا عاود واحد جوج طبقات. هذا كيجي cape، بغيتي تلبسي غير هاد ال cape هذا بوحديتو OK، بغيتي تلبسيه مع هذا ديالو حتى هو OK. هذا ديالو البنات الثوب هذاك اللي كيتجبد هكا. ولكن qualité مزيانه، ماشي خفيف، ماشي داك اللي داير بحال الورقه. صافي، ها هو من تحتي وهذا من الفوقي، وهذاك ال cape، هذه اللي تحت منه فيها هاد المونتيفات هادو هنايا في يده. دايرين بعدا هاد الثوب هذا هنا كما كتشوفوا، الثوب ديال هذا اللي هنا ديال هذا دايرينه هنا ومنبتين فيه هاد العقيقات، وماشي غير العقيقات، هادو العقيقات والجويهرات على هاد الشكل. ها هما ثقيل، عاد هرست لي يدي. وهادو ها هما. OK، من الظهر ديالها باش ما تجيش مشارجيه عاوتاني، فيها غير هادو، ها هما بحال ال rappel ديال هذا باش يجي باين ودايز. هذا الثوب ديال هذا، هذا هو اللي تحتي راه هو كريب، والتحتاني اللي قلت لكم هو اللي الاخر كيتجبد وفيه سطيفات من هنايا. المهم هذه البنات ماشي الشربيل، هذه خصها ال talon، نكونوا واضحين، هذه خصها ال talon وشي زويف في الباج، داك الباج اللي داير بحال السكر، بحال اللون ديال السكر، مغلوق شويه، بيج، نقولوا بيج بلا نقولوا اللون السكر، ال beige، beige اللي ماشي بحال الصفر، البيج اللي ماشي بحال الصفر. في الشال ديالها ديال الحرير، يكون ديال الحرير. المهم تخيلوا نتوما شفتوا، هذه خصها شي طويل المقمقم هكا رائع، خصوصا اذا فيه شي جويهرات بحال هذاك ال talon مقمقم فيه شي جويهرات بحال هكا زيون بزاف. شفتوا من الموديل، شفتوا التفاصيل. بقى عندكم اي سؤال، اي استفسار، الرقم ديالي هو كاين. بالنسبة للجملة كاينه، بالنسبة للبياسه كاينه. عويناتي عويناتي على العين والراس البنات، مرحبا بكم بنات المغرب، بنات اسبانيا، فرنسا، ايطاليا، فيما كنتو مرحبا بكم والف مرحبا. تواصلوا معايا على هذا الرقم هذا او لا تلقاوه غنحط لكم نيت في الفيديو. مرحبا بكم والف مرحبا، ونتلاقاو ان شاء الله في شي موديلات جدادين، ومع السلامه.